السلام عليكم. بخير خير، شحال لاباس؟ شي لاباس؟ خلنا بقيت. انت راه بقيتي فيا، راني خدام معاك من تحت بلا ما نعيط. والله واش انا بقيت فيك انايا؟ ودخلنا اش داير انا؟ انت عارف دابا اش كندير؟ اش كندير ولا واش تعرفني اش كندير؟ اخويا راك ما عارف والو. والله الا كنت غنتحر بالله، ولكن اش داير انا دابا؟ انت بارك هنا وانا خدام كنصايب لك شغلك. بلا بلاتي انت وراه ريتوني، داو لي رزقي، داو لي فلوسي، ما قربت حتى حاجة. اقسم لك بالله راه داكشي كلشي مسجل. غدا غنجيب لك. اش داو لك؟ شوف داو لي كداو 20 مليون ديال اش؟ فلوس دايرة تما، سرقوا لي انسان، سرقوا المضربه، سرقوا ما عرفت والو، داو لي فلوسي يا صاحبي. راه شريف انا غنتحر، انا انتحرت تقليد ولادي عليك. كيفاش فلوس داو لك؟ تقليد ولادي عليك، انا مشارك معاك الطعام وحاسبك خويا وحاسبك با. اش كتقول فلوس؟ اش كتقول فلوس داو لك؟ داو لي فلوسي يا صاحبي، باغي نخلص poste ديال الضو. علاش داو الفلوس؟ نخونهم، انا حضرت لهم كانوا يفرقعوا. عندي داكشي كلشي مسجل في ال clé، راه ملي كنتفرج من الدار مسجلو، غدا غنجيب لك ال USB. ما عليك. والله يرحم لك الوالد، وانا حاسبك خويا عافيك كان شي حاجة. مصورهم كيف؟ انا غدا غنجيب لك ال USB. كنقول لك لا مصورهم كيفرقعوا. دخلت تفرقع وانا حاضر لهم الفلوس راه مشاو، وانا داخل معاهم للدار، الكاميرا ديالهم برا، ما ديروش انا داخل البيت، راه نسان تشرقوا. مضربه تشرقت، واش مضربه تشرقت اصاحبي؟ محمد لي نقول لك واحد القضية، انا كنقول انا دعيت بالله، كنقول لك ربي راه غادي ياخذ الحق، كنقول لك دابا يسبب لي في هادشي دعيت الله. انا نقسم لك بالله الا غنتسحر، والله الا غنتسحر. خليني ندوي، ولادي هربوا، المراة هربت، كلشي هرب، كنبات على الزنقة. وتخليني ندوي هذا باش نفهموا. اشنو المشكل دابا اللي المشكل عندي؟ ما عندي والو تما. شكون اللي قرب لك الفلوس؟ الجدرميه، راه جاو 20 جدرمي. واش ماشي جدرميه، جاو البوليس. لا جاو جدرميه. البوليس كاينين، انا باش نقول لك. الله اعلم. انا اللي نقول لك، انا اللي كانوا معايا على الاتصال ماشي انت. الله اعلم. كانت مراتك راه كتسمع كلشي، راه كانت واقفة معاهم. مرتي ما حضرتش لهم ملي فرقعوا. راه واقفة تما ملي كيدويو معايا. اي ملي كيدويو معاك واقفة، ولكن تفرقي ما حاضراش، راه حتى يفرقوا على الباب. راه كلشي داكشي هرسو بفاس. كلشي هرسو. ايه باش نكونوا واضحين. باش نقول لك انا. اللي كان الفلوس ما فراتيش. ما غادي يقول لي دا خويا غادي يقول لك ديتها. لا لا قلت لك عندك الحجة بان داو الفلوس، والله دينا مو تنقطبوا بالله، تنقطبوا اقسم لك بالله تنقطبوا. شوف استاذ دابا شحال كتعرفني عمرني كذبت عليك، وانا نقدر نكذب عليك ولكن انت ما نكذبش عليك. حيت كاين دابا والله لا كذبت عليك. كاين دابا شي حوايج ياك، كاين شي حوايج تما لقاوهم. اشنا هما؟ لقى واحد النمرة ديال واحد جوج طوموبيلات ما صحاحينش. الا ما صحاحينش نمشي للحبس، انا نتقدم عندك غدا. بلاتي وخليني نفهم. انا نقول لك قالوا لي راه ما صحاحش. الا ما صحاحش انا نمشي للحبس. زيد يلاه زيد زيد زيد. الله يرضي عليك، هاد الهضرة اللي كتعاودوا لي ما عندي ما ندير. غادي تربطوا الاتصال، كاين بيكاب وكاين tracteur. اييه تربطوا الاتصال. واش التليفون بعدا؟ ما عندي والو، ما عندي حتى حاجة. هو لا عيط لك من تليفونك من هادي، ما عيطلك. زيد هو طفيتو كاع باش لا يكونوا هما origine. زيد ليهم انا قالوا لي يا استاذ راه لقينا عنده طوموبيل، قالوا لي قلبوه، قال لي راه مزورين. مزورين مزيان، جيبوا لي الوراق باش مزورين. ديهم مزورين ديهم الفورية. اييه ومشينا للحبس. قالوا لي يا سيدي قلبوه ما لقاوهم، قال لك النماري ماشي هما هذاك، غتمشيو للرباط جيبوا لي الخبر. اييه ديال المزورين ما صحيحش. زيد الوراق صيفطهم لي خلاص. اليوم كيعيطوا ليا تيقولوا لي يا استاذ النماري راه مصحح. باش راه ما كاينش visa صار عندي ماشي موراق نمشي للحبس. visa شي visa اخويا visa ما نبعث الله انا اللي مكلف. الله يرحمك الوالد. هذا هو اللي نفع. وانا عندي الامل. هذا هو اللي هذا هو اللي نفع. عندي الامل والله راه كتاب واحد. هذا هو اللي نفعك. اش داروا؟ فعلا قلبوا، قال لي يا استاذ لقينا عنده بيبان على الجاد. مظبوط. يوم هاد السيد فاش خدام؟ قال لي ferrailleur. كاين ferrailleur المفروض فيه يكون عنده البيبان. وعرفتي علاش؟ سديت المحل وحولت كلشي، حيت الدري طب ليا ب 160 مليون فراسك. خليني واش فراسك بعد الدري جاري عليه؟ المحل مسدود راه 160 مليون طب ليا. غير بلاتي نقول لك، غير بلاتي نقول لك. قالوا لي انا دابا اللي نفعك انني عارفك اش كدير وعاونتك بانني عارف. قالوا لي استاذ حنا غادي نباتو هنا. نباتو الصباح. الحري فينك؟ نعم سيدي. فينك انت؟ عرفتي الطريق ديال العمالة كاين واحد القهوة راس الاخر ديال الجنة حمراء. الراس قريبه للعماله؟ لا في الطريق، في الطريق. انت ملي كتخرج من عندكم، ملي كتخرج عن المدرسة. اييه. الليمون. كتروح بحال غادي نولفها. ايوا. كاين واحد القهوة زوينة حمراء. عرفتي اش كيداير؟ شكون فين انت كاين نجي عندك؟ انا جي عندي حتى صيدي حدا افريقيا اللي في الطريق الجديدة. صافي شوف. عرفتيها اللي حدا عرضبان. عرفتها. انا ملي قلت تما راه كنقول عندي خويا وعندي با وكلشي، وملي كندير معاك كنقول لك ما تحملنيش معايا، واقفين معايا عندي في البيرو، انت كتعيط لي وما عندي في البيرو. لا فهمتي، ما بغيتش نجاوبك زين حيت عندي هما في البيرو. يعني قلبوا دوك البيبان، واحد الكولونيل قال لهم ما يمكنش هذا غير كيهرسهم. باش نقول لك واحد جوج كلمات، قول لي فاش خدام. قال لي انا عملت ferrailleur، les ferrailleurs المفروض يكون عنده داك الشيء، ويقول لي لقينا عنده واحد ميتشي سميتي قانوني. زيد زيد ميتشي مزيان. قلت لي ديال من؟ قال لي راه لقيناها. قلت لي ديال من؟ قالت لي، قال لي عرفتي اش غدير؟ قلت ما عرفتش اش غادي نديرو. تعيطوا للمالين الطوموبيلات، قال لهم خونا شي طوموبيله راه هي نديرو les recherches، ما ديرش ال recherche. قال لي غنديرو لي، علاش غدير له ال recherche دابا؟ اعطيني دابا علاش غدير له ال recherche؟ يلا. قال لي ونعم راه قالوا لنا، قلت له قول الشاف ديالك يدخل سوق راسو، هاد العبارة تيقول الكولونيل ديالك يدخل سوق راسو، ما بغاش غندير له متابعه. رجل كولونيل. واش قلت لك انا؟ وانت دابا باش تعرفي ما كنكذبش عليك. جا اليوم ال chef la PJ، جا الكولونيل، جا كلشي، قلبوا، وقف معاهم الكولونيل قال لهم وقول لي، يقول لكم نديرو ما نديرش لها ال recherche. اشنا هي التهمة اللي غدير لها ال recherche؟ قال لي هاد الطوموبيلات، قال لي قلت لي، قال لي هاد الطوموبيلات نعم اللي عندو راه نعرفوهم منين جاو، وهي تنجيو للدار عندك تنقول لي الطوموبيلات منين جاو. هاد الهضرة راه كتخربقوا، بقاش تقول لي هاد الهضرة ديال الطوموبيلات منين جاو ولا منين جاو. ويقول لي وشنو دابا؟ قلت لي دابا غتخرج السكسور. باقي ندم والله تاكل هربت شي باين راكي انت ولا المراة هربت، سمعت الفلوس هي هربت، في المراة خاوية. نقسم لك بالرب العلي العظيم وتخفي يا اخويا. لا الشرط ربي يجي. وكنقسم لك بآية الرحمن لا باقيين بيتي الليلة دابا تما. الله يهديك. دابا نتصنت انا اي حاجة ما عندهاش الاوراق نمشي على الحبس. دابا المشكل ماشي هو هذا. فيستي استاذ. ماشي هذا هو المشكل. المشكل دابا اللي عندك انت ماشي هو هذا، هذا ديال السطات على حسابي. غير وكاين السطات ما عندي حتى حاجة. ودابا ديال السطات ما عندك حتى حاجة، ما غنخليهم يديروا حتى حاجة. اللي عندك هو ديال الخريبكه والدار البيضاء. الدار البيضاء ما عندي حتى حاجة. عندك ديال عين سبع، ديال الزوير السيارة. يا سيدي لا عندي ديال عين سبع، مشيت نتقدم عندهم دابا. دابا نتقدم عندهم. هما قالوا لي قال لك هاد الهضرة كذبوا عليك. لا ماشي كذبوا. ديال عين سبع داروا لي قال، دابا اللي دار لي القلب، دعيت الله دار لي قال، جاو عندي ديال عين سبع، جاو عندي قال لي نص ديال الطوموبيل تسنى مول الكارو هازو ديالك، مول الكارو كيقول ديالك. المحل سي عبد الامين مسدود عامين هادي، واش عامين مسدود المحل؟ استاذني غيجيني النص. دخل بعد البومبا بقى نضيعو. وين حري؟ وين سيدي؟ فين؟ انا داخل station. وانا واقف، انا نهبط عندك، انا قدام station قدام. انا ونجيبو من عنده، حنا journal. لا هو بغاني انا شي غرض، هذا مول الجريدة. قلت لك هذوك ديال عين السبع. دابا ما عنديش عين السبع. بقات الخريبه. عندي خريبه ما عنديش عين السبع. عين السبع جاو عندي اصلا نكمل. جاو عندي قال لي عندك نص، شدينا عند مول الكارو نهار السبت، قال لنا من عند دريس، مشاو عند لامين قال لهم معاه سدو دريس عامين. كتبيع في la ferraille. وساد وما مهرس المحل مسدود ما فيش البياسه. نفريد كاع انا وخلينا نكمل لك دابا الهضرة. عيط لي لاجودان بالتليفون ديالي، مشيت عندو قلت له اخويا، قال لي عندك مشكل، عطيته 20000 درهم، انت ماشي واحد اخر، دم عندي جوج الملايين وردها ليا، ردها ليا. ملي جا حيحوا ليا تما ردها ليا، قلت له رد لي رزقي، ثم بغيت تنصبوا عليا. انا كنقول لك حتى خويا ما نقدر نخسر لك حتى حاجة. عيط لي مشيت عندو قال لي عندك مشكل في خريبكة، قلت لي المشكل ديال خريبكة غنفكو، اريا مول الكارو. قلت لي قول لي بغيتي الفلوس، هذا الهضرة ما عندي ما ندير باش نعدي. قال لي عندك 20000 درهم، قلت لي مشيت بحال هادشي. انا ما باغي لا باغي لا صداع لا والو، وبغيت ربي يتمني على وليداتي ما عنديش حاجة، راه الانسان ديالي شرقهم ليا، دخلناك بالله ما الله معايا. باش تجاوب لك ودعيتهم الله، راه الله غادي ياخذ الحق. لا كنت معدي ولا خاول شي واحد شي حاجة ولا مزور شي حاجة، يا ربي شتتني على وليداتي، راه انسان شرقهم ليا، نضرب علاش كنعرف تشرقت في جنوبي، راه كلشي داكشي صورته. واش من الحشيش ولا عادي كندير الحشيش؟ فهمني دابا هما بلي خرجوا عرفتي اش داروا؟ ملي عيط لي حسن من فيه درت انا مبقيتش عندي الوجه باش ندور فرصة. عيطت لهم قلت لهم فين نتوما؟ بلي حنا خارجين لاح intervention داخل ال colonel ال commandant. ويلي بداو تيعاودوا لي، لقينا طوموبيله لقينا هادي. قال لي حسن عندي طوموبيلات ديالي تما عندك، عندي ديال الزبير، عندي ديال الناس تما. وبلاتي قلت له حسن قطع ما تبقاش تعيط ليا. قال لي غدا عيطت لك عيطتي لي انت غبرت فيها تما. انا جيتها بكري القلاوي. انا اخويا اش نقول لك الحاج، اقسم لك بالله لا تفاني دابا غير نطاح. انا رقبتي ظلم، هذا ظلم. واش الماط وليت الماط علاش كتنعس تشرك، المسند اللي تشرك، البيبان يتهرسوا بالفاس، وراه انا ارهابي. واش انا وانت ما كتعرفنيش، وانت كون بغيت تحبسهم بغيت تحبسهم، بغيت كتعرفني انا، ولا كتعرفني بحال ولدك. عارفين كندير شي انا نقول لك واحد القضية، علاش شكون اللي حبسهم دابا؟ ما حب راه باقيين دابا، واخا يبركو تيشبعوا. انا كنقول لك راه مشاو للرباط ليا بركو تيشبعوا، كلشي كيدوز على راسي. اي حاجة ما عندهاش الوثائق نتقدم عندك، ما عندهاش الورق نجي عندك غدا نتقدم. الا عندي شي حاجة ما عندهاش اوراق. ما عندك التعادل. الخريبكه هي المشكل، الخريبكه شغلي هذاك الشيء، غنمشي غنقدم راسي على هادشي، انا غنمشي نتقدم صافي. الخريبكه هي المشكل. انا سيدي هاد السيمانة نمشي للخريبكه نحيد عليا الدلادة. اما ديال البطاطا انا زاد ماشي عليك. عمر اخويا عمر، مخصنك والله الطعام اللي تشرح هنا، كون ما كان عندي ديال خريبكه تنقص. ديرها عمر هذاك الشيء اللي بقى فيها هو تنقص شي واحد وحوايج يتشركوا. راه نصور داك الشيء ونخرجوه في ال journal ونخرجوه حتى تتفرج. راه غدا نجيب لك الكليب هو تنخرج داك الشيء. فلوس مشاو ليا، الدار ديال المرا مشى عندي التواصل ديالها الدار لتحت، بيبان تفرقعوا بفاس. الظلم هذا عندي عندهم الحجة ما حاضرش هذوك يفرقعوا. كاين معاهم شي واحد اللي غادي يشهد، رجال واش راه عندهم؟ دابا انت كتقول واحد الحاجة اللي ما غنثبتوهاش قانونيا. علاش ما غنثبتوهاش قانونيا؟ باش غنثبتوا بان الدولة كذا. هما ديك المضاربة مشاركة بالموس، واش غنثبتوا هما انبياء؟ سيدي كيبحثوا. واش هما انبياء؟ يبحثوا، خص يكون معاهم وكيل ويكون معاهم شي واحد باش يدير الاجراءات ديالهم. قاد اخويا مزيان الله يستر عليك اخويا جوج، راه كنقسم لك بالله وجيب لي 60 حزب لا دولية. ان شاء الله ندير 60 حزب ونحلف لا دولية. اي حاجة. عمر اخويا مزيان عمر، ترى ما عمرتهاش، ترى ما عمرهاش مزيان. شحال فيها؟ شحال فيها؟ هاك اخويا، هاك اخويا. انا كنبكي ربي اللي عالم بيا، ربي اللي عالم بيا الزواج الطعام اللي تشركنا، لا ربي اللي عالم بيا، راه كنبكي دابا ربي اللي عالم بيا، ربي اللي عالم بيا الحال اللي داروا ليا. مابقاش غادي نجي باش ندور في شي من اش داير؟ اش داير؟ علاش اش داير؟ اش داير؟ اش داير؟ اش داير دابا؟ علاش ما جيتش عندهم؟ وعلاش غنجي عندهم؟ انا عندي مشكل قريب نجي عندهم. وانت باغي تقدم راسك على ديال الفريق؟ علاش غنجي عندهم اخويا وانا ما داير والو؟ نخلي ولادي مشتين، رزقي تشتت، رزقي اللي حاطو تما الدولية خلوني كنطلب دابا، كنطلب دابا اقسم لك بالله لا كنطلب. الا ما كنطلب الله يعطيني مصيبة. يجي محامي غدا، يجي محامي. ما هو اللي قلت اخويا انت بغيت كلشي صدق ليا شي راه حشومه كاع. يجي محامي غدا غنجيب لك داكشي مفلتلي، اللي كانوا كيفرقعوا. باش ما تبانش راه جيتي انت. المحامي ديالك يجي يقول لك انا غنعيط لهم نقول لهم راه جات شكاية بكم. غدا غنجيبك، غدا نجيب محامي، غنجيبك ونجيب داك الشيء في الكلي. ما نجيش. شكون المحامي اللي وانا دعيتهم الله، راه بوشتا صاحبي غندي ويكتب شكاية ويجيبها. يكتب شكاية ويجيبها لي. السلام عليكم. فهمتي؟ يجيبها لي. عندي الامل في غدا او السبت. عندي الامل في كتاب. صافي انا عندي الامل في كتاب. وانت عارفني هذه كندير الحجيج انا، واش هذه كندير الحجيج انا يا عباد الله؟ علاش ملي قالوا لي الانسان تشرقوا تفنط، ملي قالوا لي راه لقينا عنده هذاك، هو يقول لهم الكولونيل هذا البيبان اش كيديروا هنا، هذا تيفرق الطوموبيلات. قلت له عيط لي 4 ديال الطوموبيل نمشي بعض العكس. عيط لي l'adjudant ديال la PJ، قال لي استاذ لقينا عنده البيان، راه قالنا قلت ليه هذاك فاش خدام؟ قال لي ferrailleur. قلت له ferrailleur اش غتلقاو عنده؟ دابا راه الدوزان ديال اللي راه طلعوا. دابا l'essentiel من هادشي كامل ferme ما فيها حتى واحد، العساس هرب، المراة هربت، الا مشات شي حاجة راه تبع عليهم، اي حاجة مشات راه تبع عليهم، ما كاين حتى واحد ما كاينش ferme. سير غدا ولا ما صيش داكشي كاع، ما صيش دوك التحميه راه في الارض ومساند في الارض ومضربه مشرقة بموس وداكشي مقلب، قول لي تود الحرام. مشات حالتها. دابا اليوم مشات ملي سمعت الفلوس هي هربت. اليوم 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 المرة قال لي وقف. لا مشات اليوم هربت حالتها، قالت لك انا ما نبقاش. عرفتهم كيدويو معايا ملي عرفت الفلوس، قال لي سمعتهم كيقولوا استاذ جوبيش، قالت لي ملي ولات القضية فيها الفلوس فيها الدار تما قاد على مشاكل مشات حالتها. وانا نقسم لك والله شي نمشي لدخلي بقاو يعطيني 10 سنين ونخرج ما نتفكش معاهم على رزقي اللي مشاو ولا l'électricité اللي داروا فيا، وحق من جل جلاله الرحمن ما نتفكش معاهم. انا رزقي اصاحبي، واش انا شفار كندير ديال الناس. ما نتفكش معاهم. غير المحامي ديال الشكاوي يجيبها. الله يعاونك. صافي لي نبداو. عيط ليا بالتليفون ديما برا. الله يعاونك. بغيت اي وقت تعيط راني نجاوبك، ما تعيطش. صافي بغيت نسير بوتيك. الله يعاونك. الله يرحمك الوالد. الله يسهل.